عسلامة البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما تشاهدوا هاد la vidéo تاع نهار اليوم يا البنات. ديتكم معايا وين؟ لولاية بسكرة، الولاية المعروفة الشابة اللي عجبتني. Bon, la première fois نروح ليها، mais عجبتني vraiment، روعه روعه روعه. هنا كنا نمشوا في الطريق. Bon, لحقنا على 10 تاع الليل، درنا 7 سوايع في الطريق هكا، مع تحبسي في الطريق bien sûr، تدخلوا sanitaire، الناس تصلي، ناكلو bien sûr في الطريق، نفطروا. Après كنا لحقنا للفندق. هنا كنت وليت كنت نصور فيه الصباح هنا parce que في الليل كانت ظلمه. لحقنا البنات، لقينا les chambres تاعنا واجدين، لقينا العشاء تاعنا كان واجد. دخلنا هكا تعشينا، كانوا داروا لنا هاوليك البنات شلاضه هكا وتشينا، عطاونا داروا لنا الروز بالدجاج. تعشينا ودخلنا directement les chambres تاعنا parce que كنا vraiment vraiment عيانين. الصباح كي نضنا bien sûr شربنا قهوه، les jus هذوك تعرفوا. انا ولا غير ما كليت البنات، هكا باش صورت لكم برك parce que انا ما ناكل الصباح، ما نقدرش كي نوض الصباح ما ناكلش حتى الفطار. وكانت الانطلاقة البنات. هنا من l'hôtel كنت نصور لكم من الفوق، ندي لكم مقتطفات. هاوليك l'hôtel النسيب هذا اللي جاي في قلب بسكره البنات، هايل، الناس اللي تخدم فيه روعه. Après كانت la destination تاعنا الحمام تاع سيدي يحيى، جاي هو حمام واوتيل وكلش فيه لداخل. دخلنا هكا تحميمنا، درنا تحميمات et tout، غسلنا دوشنا بالماء سخون هذاك تاع بسكره، حمام روعه هايل. ومن بعد كي خرجنا رحنا directement لجامع سيدي عقبه. وهما ماشي في بسكره، هادو في طولقه، يعني في طولقه normalement ولا ما كذبتش. عباكم نسيت، يتلفوا لي les places البنات، سمحوا لي mais يتلفوا لي. البساكره اللي معنا في les commentaires يكومونتيو لي. L'essentiel دخلنا للجامع داك سيدي عقبه البنات، روعه تاني لداخل، صلينا فيه الجمعه، مدفون فيه يعني والي صالح سيدي عقبه لداخل. الشيء لله وبه، ما تقولوا لي كيفاه وعلاه وزرتي ضريح وما شابه. يعني لو كان كفاني الوقت البنات، صراحة لو كان كفاني الوقت كنت حابة في قلبي، كنت حابة نروح لسيدي خالد، الولي الصالح، يعني بلاد ماما. كنت متمنيه في قلبي، كنت متمنيه يعني كان قعدت plus que 3 jours ندي الطاكسي ونروح directement سيدي خالد. كنت حابة نروح لهذاك الوالي، سيدي خالد، الشيء لله وبه. هذه هي البنات. هاي لك شوفوا vraiment، تشوفوا هذوك النخل، الله الله، تشوفوا هذيك بلاصه، تشوفوا العباد مربيين، ناس ملاح، ظراف، كرامه. Après البنات رحنا للخيمه هاي لك سيدي عقبه ثاني، فطرنا فيها. هاي لك شوفوا دخلنا هنا، كان هذاك سيدي يدير في المختومه، قلت له غنصور المتابعات تاعي. انا كومونديت شخشوخه، شخشوخه باش نقوتي، باش نشوف البنه، est-ce que شخشوخه تاع بسكره، parce que تختلف بسكره ville وسيدي خالد وولاد جلال، يختلفوا، هما شخشوخه وحده mais تختلف كل واحد كيفاش يطيبها. هما انا كي كومونديتها جابوها لي بالكابويه والبطاطا وال poulet، انا كومونديت الدجاج. كنا كلينا، يعني كانوا des familles معانا روعه، كانوا جاو معانا des familles ولا غير vraiment هايلين، ناس ملاح، ولاد فاميليا، بنات فاميليا، كاين اللي جات مع يماها، مع خوتها، مع خالتها، ولا غير vraiment كاين واحد جا مع مرتو وليدو. يعني جوزنا واحد الايامات familial، ما كان حتى حاجة زعما عيانه، ولا غير familial البنات، كل واحد مع العائلة تاعو. جوزنا ايامات شابين، غير انا لحت وحدي. انا دمدومه ما حبش يديبلاسي، ما يحبش ادم يروح لبسكرة et tout. رحت وحدي، اكتشفت ولاية جديده، اكتشفت ناس جدد، نسا جدد في حياتي هكا، قصرت معاهم، تعرف سمحوا لي تعرفنا. هنا رحنا البلاصة هذه عيطوا لها غوفي، هذه قلت لكم ماشي في بسكره، خارجه على بسكره بواحد الساعة مشيناها هكاك. شوفوا واش فيها، فيها واحد الاثارات البنات، واحد الغاشي ما نحكي لكمش. شوفوا يضربوا فيها البنادر، الغايطه، واش نقول لكم، الناس تشطح، الدنيا مدنيا فيها. لبست الملحفه، تصورت بيها، بارطاجيت لكم كلش. الناس اللي تابعني في الانستغرام كنت بارطاجيت لكم كلش في الانستغرام، حاجة اللي نديرها باغ تمتم نبارطاجيها في story. ومن بعد جا هاد الشيخ هذا قال لي والله غير نضرب لك البندير، قلت له اضرب اضرب، بدا يضرب البندير ويغني لي. هذه هي البنات. ان شاء الله نتوما تاني تاخذوا هكا نظره معايا، جولة معايا، وعلاش لا لا. كيما راكم تشوفوا هنا كان يضرب في البندير وكان يغني، غنى لنا شوية، قصرنا شوية، لبسنا الملحفات عند هاد مول المحل يعطيه الصحة كتر خيره يعني، ودرنا هذاك الوسمو تاع الملحفه وكل شو تصورنا به، كتر خيره يعني يعطيه الصحة. قلت لكم ناس كوراما فرحوا بينا. وقلت لكم هاد البلاصة الغوفي هذه معروفة، بلاصة تاع اثارات et tout، كانوا فيها بزاف الاثارات، فيها الوليه، يعني زوج وليه لتحتها كامل. انا ما هبطتش ليهم لتحت ما نكذبش، parce que كانت لتحتها بعيدة كامل. l'essentiel ان شاء الله يكون عجبكم فيديو تاع نهار.